La passion هذه تاع dessiner في الحيوط بدات مع CRB، مع les tags، parce que جات une vague تاع les tags، dessiner les tags في الحيوط. Comme انا شغل نعرف manipuler شوية les dessins هكذايا، قلت نسيي. بدا ال dessin هنا في الحومه، j'ai fait plusieurs dessins كيما هذاك تشوفوا فيه، كاين تاع الفوقه وكاين تاع في ديال البابور، كاين plusieurs dessins اللي خدمناهم باش سيبورتيو l'équipe ونورو les capacités تاعنا، ال potentiel اللي عندهم ولاد بيكور la jeunesse algérienne en général. هكذا بديت نديسيني في ال crayon وكدايا، ومن بعد بديت نطلع بشوية بشوية، شوية بانسوات، شوية شوية هكذا les dessins، même لحقت حتى ال digital، هكذا بديت نديسيني شوية en digital، وقعت لي هكذا une passion حبيت نخدم منها un métier، mais en Algérie شوية difficile، mais قعدت لي toujours هاد la passion هادي تاع ال dessin. ما كاش même صفة شغل قانونية، رانا شغل شوية كما يقولوا نتلعبوا، خاطر ال dessin لازم autorisation، لازم كذا، des fois يعطيلك des fois ما يعطيولكش. Même كي تروح لل ministère ولا ما عندكش un statut شغل spécial ولا، c'est juste une passion نديسينيو منها وما كاش les supporter، parce que شغل en Algérie شوية الجرافيتي وناقص. في le monde entier les graffitis هادي c'est un art complet، شغل الناس دعموا كيما في البرازيل، شغل devenu un art national، الناس كاع تبراتيكيه وتخدم به، alors qu'en Algérie راه مهمش، راهو mis à côté.